السلام عليكم الحبايب، كي دايرين؟ لاباس؟ غبرت عليكم. دابا جيتكم بالحيويه والنشاطيه والنشاط، والمهم ما كنقدش نحرك بزاف يديا. المهم انا جيتكم بخبار جديده، بغيتكم تتبعوا الفيديو من الاول حتى الاخير حيت فيه ما يتشاف، فيه ما يتشاف. واللي باغية تدخل مرحبا بها معانا في ال groupe. انا داخله مع ال groupe، الناس مزيانين ومحترم، البنات عائلة محترمات. المهم تخدمي من باب دارك، مقاع دارك، ماشي من باب دارك، من قاع دارك. sorry، عفوا، راه ما نسيت الهضره. المهم انا دخلت لهاد الشركة شوغان، تقيدت فيها دابا هادي من شهر، المهم 3 شهور ونص وانا تقيدت في هاد الشركه، وانا كنجرب. ماشي انا جيت وبنحط لكم ونقول لكم اجي خذوا ولا اجي، لا، حتى جربت فيا انا. دابا انا كنهضر معكم كنشم الريحة اللي دايرة ديالها، الريحة اللي دايرة رائعه، والله خوتي لا رائعه. الروايح اللي كندير رائعين والروايح الغاليين. المهم انا غنوريكم شي روايح معايا هنا في سميتو، الا كان تشوفوا. المهم كاينين الروايح، كاينين الكريمات، كاينين بزاف بزاف. علاش ما حليتو فمكم كتلقاوهم. انا ما عرفتش واش عندي في التليفون ولا لا. المهم انا غنشوف الا كاينين، تبارك الله ما كاينين غنحطهم لكم، انا غنحطهم لكم في تماكين، ما كاينينش. المهم انا غنحطهم لكم اليوم، واللي بغات تدخل معنا مرحبا بها، واللي ما بغات مرحبا بها. اليوم الخوت شوغان ايطاليا، طليانيه، ماشي من ديال هنايا، من ايطاليا. والبنات تاع المغرب راه ما كايناش، ما كتدخلش السلعة ديالها دابا هاد الساعه، وراه ان شاء الله من هنا لمستقبلا تقدر تكون حتى في المغرب. وهادي راه فين يبانوا الاخرين بلا ما نشكر انا حاجة ما نشكرهاش، هي كتشكر راسها براسها. هاد الشيء كلشي كيشكر راسو براسو. دابا انا وجهي كان في واحد اللون، كان فيه شي حوايج بحال جاي بحال الحروق، بداك وجهي كيتحرق لي من هنا. متبعة خوتي، هادي ها هي، شفتوها؟ تبعها نتوما كتشوفوا وجهي. تبع تاني هادي، ها نتوما راه محلولين، ها نتوما خوتي، ها شفتوا؟ ها نتوما، ها الا كان عندك الوجه ناشف، كان عندك الوجه مصايب، بلا ما نشكر لكم نتوما دخلوا شوفوا جربوا وتشوفوا. ها ديال هذا حتى هو، ماشي تقولوا سميتو، كنجرب لكم في البلاصة الحساسة. ها نتوما خوتي، ها نتوما، ها انا عندي هنا حساس، الا كانت اي حاجة ما وافقتني تم كتعود حمراء. ها نتوما خوتي شفتوا؟ انا كنوريكم شفتوا؟ ها نتوما شوفوا هاد الحنك وشوفوا هاد الحنك بهاد الكريمات. ديال الوجه غنديرو زيوته. هاد الزيت ليق الكزيمه، ليق البونتاف، ليق البنت السبحان اللي عنده داك سميتو اش كتقول ليه، مسمار الكيف ولا ما عرفتش كتقولوا لهداك اللي عنده داك اللحمة غليظة ليه، واللي عنده هنايا هذوك تيكون هنا شي حاجة غليظة وقاصحه. الحمد لله. ها شوفوا، ها شوفوا يدي خلاهم لي رطبين الحمد لله. ها نتوما كتشوفوا بهذا، ولكن فيه واحد الريحة يا لطيف خالص شوية، ولكن زين. كنديروا الشعر لايق لكل شيء، هذا لايق لكل شيء. دوك الناس اللي فيهم الصبانه، اش كتقولوا ليها؟ الصبانه يا بين الضفر، بين في الرجلين، بين اللحم مع الضفر مع الضفر، ليق اللحم الضفر بين الضفر، ليق هذا لاق لكل شيء، حتى من القمل. الدراري اللي كيكون فيهم القمل، الدراري اللي كيكونوا مشاو، شوفوا بدا كيسخن ليا وجهي، هنا بارد وهنا بدا كيسخن ليا، ها حيت وكتجبد، حيت انا مولفه كنديرها اصلا، ما خافتش زعما شي حاجه، ما خافتش حيت ما فيها شي حاجة اللي كتخسر الوجه ولا شي حاجه، الحمد لله جربتها. المهم هذا ليق القمل، الا كان القمل في الراس، الكلاب، كلاب اللي عندهم الحيوانات في الدار لاق ليهم، كديروا نقيطات في الماء وكترشوه، ولا كديروا المشاف هكا من هنا ومن هنايا، ولا كديروا ليهم هنايا. الدراري الصغار فوق 5 سنين 10 سنين كديروا ليهم هنايا، حيت مجهد مجهد خوتي مجهد. هذا ديال الهند، هاد العشبه كاينه بحال اللوزه في الهند فين كاينه، وكانوا بكري كيداويو بها الهنود الا كان شي واحد مريض ولا تجرح ولا اي حاجة، كانوا كيداويو بها بهاد العشبه. المهم هاد العشبه جابتها شوكان، جابت انا اخري خوتي ما عرفت انا، سبحان الله العظيم. ديك الساعة كنت خارجه وداز محدايا واحد شوية فيه ريحه العرق، عرفتي بقيت كنحك خنافري حتى لدابا باقي كنحكهم. المهم خوتي هذا كنقول لكم عليه رائع رائع، ها هو كنعاود نديه ونجيبو، ها هو اللي بغى يسكانيه سكانية. عندنا زيت الكوكو وزيت اللوز، حتى هذا رائع، حتى هو لاق كلشي. نسيت لكم لاق حتى السنين، السنين لاق ليهم. انا كنحك سنية وكندير شوية مع ال dentifrice، شوية باش ما تدوزيش مع هنا ديالك، ما تدوزيش. كنحك سنية، غير انا ما كنداومش عليه، من الناس اللي داوموا عليه راه الحمد لله سنيهم ولاو هكا كيديروا حسن، وكيعالج اللحم، اللحم ديال السنين، كيعالج السنة، كيعالج كلشي. هاد الدواء ما كنافقكمش، كنقول لكم صراحة انا خدامه به. ها هو ديالي هذا اللي كنوريكم، حيت انا ها هو وصلت فيه دابا هنا، ها هو راه كيبان لكم، شفتو راه كيبان لكم، شفتو، ولكن الريحة ديالو شوية قاصحة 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 والله. كنديرو حتى لشعري، راه نتوما كتشوفوا حتى الشعر ديالي ولا طوال، ها حتى الشعر. هذا اللي قلت لكم زيت الكوكو، زيت ديال اللوز، حتى هو نفس، حتى هو رائع. هذا طاروا به الناس، جبتو عاود جبتو عاود جبتو، كياخذوه الناس بزاف، وماشي غالي، ما هي غالي. قرعه ها نتوما كتشوفوا قداش، ها هو قرعتو قداش، ها هو حتى هو، ها هو فين واصل هنايا، ما كيبانش ديالو كحلة، هو شفتو شفتو قرعه كبيرة، والثمن ديالو ما غاليش، 11 اورو. هاتي غنشوف غيبان لكم هكذا، شفتو الثمن تيبان لكم هانتوما شفتو. الاخر حتى هو الثمن ديالو 15 اورو، لا غلا على مسكين. اي باش ما يتهرس هو عايد كل دجاج. القرعة الاخرى، لا هذا لا، القرعة الاخرى ديال العنب، العلف ديال العنب، ديال العنب حتى هو كندهن به راسي، كندهن به وجهي، كندهن به الجلد ديالي، كندهن به رجلي، كلشي الجسم ديالي كندهنو به. هذا خدوه من عندي بزاف النصارى هو وهذا. هذا النصارى اللي كيعرفوا المعنى ديالو، جاو خداوه عندي الكور. الكور خداو عندي هذا بزاف، خداوه عندي هذا الكور. اللي عارفين المعنى ديالو راه جاو ليه الكور direct عندي. غنبدا لكم ديال الكرش. الكرش ديالي شوفوا راه عاد طبله، ها قولوا لي مبروك. راه قلت لكم مشيت حتى جبت لكم الدواء الزين اللي غيليق لكم وغينفعكم. هادو هانتوما شوفوا راه بدات كتخوى، شفتوا بدات كتخوى، وهادي متستعملها ها هي. هانتوما كنديرها كرشي البطن ديالي، كنديرها للكرش التحتانيه والجناب. دابا الحمد لله داك الجناب ما تلاقوش مقرطسين عندي، الحمد لله بداو كيذوبوا. وعرفتي كتحرق كتشعل فيا العافية. هادي وهادي ها هي حتى هي راه بقى فيها، هي فين شوفوا ما حيت دايرة ليها هكا، ها هي فين هبطات، شفتوها؟ مرة كندير هادي، مرة هادي، مرة هادي، مرة هادي. والثمن لا غلا على مسكين، راه الثمن ديالها ما كيبانش ليا مزيان، باتكون ما عرفتش والله ما عرفتش. بلاتي نشعل الضو باش نشوف شحال، باش نقول لكم الثمن باش تعرفوا، حيت كل حاجة والثمن ديالها. ماشي الثمن ديالها 9 اورو، 9.90 اورو، 9.90 اورو، 9.90 اورو. هادي ما عرفتش، ما درتش ليها ال ticket، حتى هادي ما درت لهمش ال ticket، هادو ما عرفتش شحال. المهم ها هما ديال البطن. الا كان كرشك مشرطه ما نقدرش نوريكم، لحقاش الفيديو غادي تشوفوا العالم كامل، ما غاديش نقدر نعري لكم تشوفوا الكرش كي كانت وكي ولات. دابا الحمد لله راه كانت كرشي هاد هنا، هاد هنا راه كان خارج على هنا خارج، والله كان هنا خارج. هاد القميجه كنت كنلبسها، شوفوها راه كنت كنلبسها، راه ما كانتش، كانت دايرة هكا هاد القميجه من هنا، كانت دايرة هكذا خارجه هنا. هاد الفوق عندي داير هكا، هو اللي خارج بزاف، وعندي اللحم تتنات ديال الكرش. دابا الحمد لله بدات كتدخل، بدات كتدخل، ما نقولوش زعما الحمد لله بدات كتدخل. هادي جوج سيمانات باش بديت كنتبع، هادو جوج سيمانات كنت حطيتهم للبيع، قلت بلاتي نجرب انا الاولى عاد نعطي الناس اش يديروا، حتى الا داروا باش ما يقولوا لي لا راه ماشي ما مزيانش، ما دارت لينا، ما فعلات لينا. لا، جربت انا الاولى، جربت انا الاولى. دابا هادو وشوفوا خوتي كطيح عليك الكرش، انا كنديرهم اقسم لكم بالله، ومازال راه ما درتش ال produit الاخر، ال produit الاخر كاين ما درتوش، اللي درت غير هاد جوجات هادو. وهادي البارح حليتها راه باقا عامر، ها هي راه باقا عامرة حتى لهنا، باقا فيها شتي عامرة. البارح اللي حليتها ها هي، بلاتي ها هي البارح حليتها، نتوما شفتوا البارح حليتها، انا مسيتها بيدي، البارح حليتها والبارح درت منها وما درتش منها اليوم، علاقاش كيحرق ما بغيتش، علاقاش كل ساعة ناكل الماكلة كنمشي لل toilette direct كتخوى كرشي، direct كتخوى كرشي. هادو خوتي بثلاثة كديروهم للدراع ديالكم، للدراع ديالكم، الخفاض ديالكم، الخفاض كتحيد لكم الترهلات، دوك الترهلات. انا مازال ما كتبش لكم، ما درتهاش ليدي، ما درتهاش لرجليا، لحقاش كتحرقني وما غاديش نصبر ليها، ما غاديش نصبر. اللي غادي تصبر راه غديرها. كتقال لك اللي عندها اللحم مهرول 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 وصايب، كتلمو كتبقى تصم كتطلع، المهم كتقاد لك اللحم. وكان دوك الشراطي اللي كيكونوا في الكرش، دوك الفلاحي كيحيدوهم، كيحيدوهم تجريب. دابا ان شاء الله كنتسنى بنتي تولد وغادي نديرهم ليها، نعطيهم ليها حتى هي، نشري ليها اخرين هادو دياولي، نجيب ليها اخرين حتى هي وديرهم ان شاء الله. حتى هي ما عندها التشريطات في كرشها. عندكم الروايح، الروايح ما قديتش نمشي نجيبهم في الطوموبيل عندي مع. شي ناس طالبين ليا السلعه، حطيتها في الطوموبيل. عندكم اخوتي هذا الكريم ديال الجلد، هذا الكريم ديال الجلد، عرفتي كيخلي الجلد اي ما كيخليو اي ما الحبيبة كي تيخليو الجلد ليك، كتخليه واحد الريحة طالعه منك، خارجه منك ريحه نقية زوينه، اللي داز محدك كيشمك، كيشم الريحة ديالك بهاد الكريمة. حتى هي حليتها، راه كاينين اخرين ما حلاهمش. كل ريحه كتجيبيها بالكريمه ديالها والصابون bain douche، وهذه من بعد bain douche هذه كدهني بها الجلد ديالك وتلبسي حوايجك كتخرجي. هانتوما هاي ما الحبيبة، واو والله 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 الريحة رائعة، ما نقول لكمش. الريحة كتشم واحد الريحة تخرجي لدابا للزنقه كيشموها فيك الناس، خصوصا الا درتيها هي وريحتها. انا كندير هادي كندهن بها معنا، كندير الكرشي ما نقدرش نديرها الكرشي دابا، مع كندير هاد الكريمات ما نقدرش، كندير هاد الريحة. مهما كندير هاد الريحة كنديرها لهنا الدريعه نتاعي لهنا بزاف في الناس الا حضرت بتسالم معاك كتشم الريحة رائعة. ولكن الا غندير ريحه اخرى ما كنديرش هادي، كندير ريحه اخرى كنبدا نوع. انا دايرة الروايح كل حاجة وماركه ديالها. المهم ها هي حيدناها، هادو ديال الروايح. جيتكم للراس، الشعر نتوما كتشوفوا الشعر، يا سلام يا سلام يا سلام تسلم. جيتكم تاني للشعر، هانتوما ال produit عارفينوه اللي منين غندورو دابا. ها هو حتى هذا، هانتوما دابا غنهضر لكم على كل واحد، غنهضر لكم المفعول ديالو. كتغسلي الراس ديالك، كتغسليه بالشامبان، كتغسليه بكل شيء. عندي bain douche ديالو حتى هو، عندي الشامبانات في هذا، انا غنجيبهم لكم حتى هما تشوفوهم. تنغسل بهم هما الاولين، كنبقى نغسل ما كنديرش المشطه، كنبدا ندير الضفار ديالي، كندير شامبان مزيان ما كنقدرش نحرك يدي، كندير شامبان وكنبدا نخلل ها بيدي، ما كايناش المشطه، كنخلل كنخلل كنخلل، كنغسل راسي، كنعاود ثاني ندير يدي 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 كامل، بحال كديري الماساج غير بيديك، كتحكي بحال هكا هكا وتبداي هكا بحال هكا. انا عارفين نبين لكم بحال هكا بحال هكا وتبداي. القشرة ما كتكونش فيك بهكذاك بعدا، حيت كاين اللي كيدير على المشطه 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 مشطه ما كدير والو. مشطه انا جربتها شحال من عام عمرها ما دارت ليا حتى شي حاجة. انا وليت كندير غير بيت صباعي، بصباعي كنحك كنخلل كنماصي، عمرش القشرة انا ما شفتهاش في شعري نهائيا نهائيا. شفت القشرة في الشعر ديالي. ملي كتغسلي راسك كتكملي كتنشفيه، كديري الشيشوار كتنشفي شعرك غير شوية ماشي بزاف، كتشدي هذا كتبداي تخللي شعرك. هانتوما انا غنحلو لكم قدامكم، راه محلول اصلا محلول. هانتوما شوفوها راه منقوبه، ملي كتشمو عطيو الريحة ديالو بحال افلايو، والله بحال افلايو داك الا كتعرفوا البنات ديك الشمامه اللي كنديروا للمناخر ديالنا الا فينا الرواح، ها هي بحالها من باها وامها، كنكذبش عليكم اقسم لكم بالله الا بحالها. المهم كديروا هذا، انا سديتها ما بغيتش ندير، ها والله الا تتكبه ما سديتهاش، يلا سديتها. كنبدا نخلل هكا كلشي غير بشوية حيت محلولة بزاف، كنبدا نشلل هكا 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 كلشي على الراس. هادي غادي نوريكم. المهم راه فيها الثمن وفيها كلشي، هانتوما بالثمن ديالها بكلشي ديالها، شفتوها لا غلا على مسكين. هادي تقدي تشريها من الوينكل. من الحانوت، من la pharmacienne. نسيت قلت الحانوت، المهم كل المهم غتمشي لل pharmacienne غتشريها بكثر. حنا الثمن ديالها ها هو الثمن ديالها المناسب، وما خصنيش نوري الثمن، انا وريتكم الثمن الحقيقي، ما كذبتش عليكم وما نزيدش عليكم. من بعد ملي كنكمل هذاك فسميتو، كتشعل ليا العافية في راسي، عرفتوا الفليو فليو، كتحسي براسك بحال حاطه في الثلاجه، بحال حاطه راسك في الثلاجه، والله العظيم اخوتي. بات كنجبد هذا، ها هو هادشي راه كلشي، ما تقولوش ما هادشي، اقسم لكم بالله الا جربتو، انا راسي جربتو. كنجبد هذا ما شوفوا، ها شوفوا، انا ما كنكثروش بزاف، كنهز هادي كنعمرها، هانتوما شفتوا كنعمرها ماء، هانتوما الا كيبان لكم كيقطر، شوفوا ها شفتوا ما فيه شي عشوب وريحته رائعه، الريحة ديالو زوينه، الريحة ديالو حتى هو ما كيخلي لك الشعر يطيح. هاد الدويان كلشي اللي كنوريكم راه الشعر ما يطيحش، كيعالج الشعر. هادو بثلاثة ديال العلاج ديال الشعر. انا راه غنحط لكم الناس اللي داروهم، اللي ما كان عندهم الشعر ولا عندهم الشعر من بعد. المهم هاد الدواء كديريه مورا هذا اللي تبعي، هذا تاني اخوتي حتى هو، ها هو الثمن ديالو، وها هو سلعه ايطاليا، من ايطاليا ماشي من هنا. المهم قريعه ديالو ها هو، كاينه قرعه كبيره، كاينه صغيره، انا جبت الصغيره. المهم خوتي هذا رائع رائع رائع، ما نقول لكمش على هاد المنتوج، والله هاد المنتوج هذا زيت. شفتوا هانتوما زيت، انا غندير ليه هكا، من بعد غيرجع عادي بحال ما درتوش ليه، بحال ما درتوش ليه. هانتوما شوفوها ريحته زينة. انا كنديرو مع هنا، كنديرو الشقوقه، ما كنديروش للشعر، ولكن انا حيت بنوريكم خصني نديرو للشعر باش تشوفوا. هانتوما شوفوا كي تندير الزغبه بحال داير الكيراتين. المهم هذا كيعالج الزغبه، كيعالج الزغبه. بغيتي نديرو على الجهة حتى هي باش تقاد. هذا تيعالج الزغبه، ما يخليها تسقط، كيخليها هابطة. مع كنتحرك لي الشعر، انا كنتحرك لي هانتوما، وشوفوا الفراغات ان شاء الله. هاد الفراغات راه غيبداو يعمروا، حيت يلاه بديت كنديرو، راه مازال ما طولتش بزاف، يلاه بديت كنديرو، ما كنكثرش منه، راه عرفتو غالي، ها راه 30 اورو، راه جاية ل 30 اورو، ها 29، ها. المهم يا خوتي هادو بثلاثة ديال الشعر، ديال الشعر. هذا الدواء ديال الكرش، الدويان ديال الكرش، راه انا ما درتش ال produit، هو خصك درتي هذا كدير معاه واحد ال sachet كاينه عندنا حنا، كتباع عندنا ديال باش الضعاف. كتجيب هذا البوماده، كديروا البوماده للكرش، من بعد كتشربوا واحد sachet صغيرة قد بحال هكا الصباع ديالي، بحال الصباع ديالي، بحال السيجار، كتكبيها في الكاس كتشربيها. من بعد كتهزي نويفيرا، نويفيرا كاينه عندي قرعه، انا غنجيبها لكم دابا، بقاو معايا. المهم مشيت جبت لكم نويفيرا، ها هي، انا ما شربتهاش، ما نكذبش عليكم ما شربتهاش، هي عندي لحقاش وصلتني عليها واحد المراة، وديك الساعة فاش درت انا بسطالن ما لقيتهاش، لقيت واحد، جبت واحد، والمراة طلبتني عليه، راهي كتصوني ليا مازال ما جاوبتهاش باش نديه ليها هو وهاد الكريمة. وهادي طالباهم ليا واحد المراه بغاتهم بجوج. وهذا المهم هادوك كيتشرب، هذاك هو شي دواء اخر ومعهم دواء اخر، انا ما درتهمش، جربت. المهم كنجرب وكنعرف اشنو مزيان وشنو ما مزيان. نكمل لكم شامبان ديال الراس، هذا الكريم ديال الراس. الكريم الا غسلتيه بشامبون، شامبون هو كنغسلو بهذا، هو الاول حتى تيتنقى. هذا شامبان تا هو ديال شوغان، شتو شوغان. ملي كنكمل الغسيل كنهز هذا حتى هو، ها الثمن ديالو، هذا ما درتش فيه الثمن، لا ها نتوما تشوفوا، انا غنحلو لكم قدامكم حتى تشوفوا. شفتوا يديا راه مصورين فيه. اي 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 انا عمر يدي ماشي مشكل، اوكي على وجهكم ماشي مشكل. المهم ها هو حتى هو، ها نتوما شفتوا ديال العشوب، الريحه ديالو رائعه ما نقول لكمش. كديروه 10 دقائق، كديروه كل الشعر ديالكم، كتمشطوه وكتبدي ديري ليه بحال هكا، بحال هكا، ها هو بحال هكا هكا، كتبداي تصايبيه بحال هكا، وتخليه 10 دقائق، 10 دقائق 20 دقيقه اللي بغيتي. غسلي راسك وخليه وبدا يحكو ولا ديري اللي عجبك ديك الساعات. صافي من بعدها غسليه مزيان، جمعي شعرك، خرجي هلي تخدمي هاد ال produits الاخرين. اوكي. تاني bain douche ديال الجلد. انا كلشي وليت كنخدم بشوغان، كلشي نخدم بشي حاجه شوغان، شوغان ما كاينش بحالها. شوغان كتحسوا الجلد ديالكم تيعود بحال bébé، بحال bébé، كتحسي بواحد عرفتي الا كتمسي bébé بحال هكذاك. هذا حتى هو. ودروكا غنبسطاني ان شاء الله حوايج اخرين ونجيب والكريمات ديال القدام، الكريمات ديال الكزيمه اللي كيتخلطوا مع هادي، الكريم اللي كيتخلط مع هادي ديال الكزيمه حتى هو راه كاين عندي كلشي في الطوموبيل. مع عمر الطوموبيل بغيت نديهم واحد الساعه لواحد المراه. حاجه اخرى، هذا ديال الومنيوم ديال الماعين، ديال الماعين ديال الومنيوم. كتشدي عندك الفران كحل، عندك كاسرونه، المقله، اي حاجه عندك في المقالي، في كلشي كحل. راه ما غاديش نبقاو نحكوهم كل نهار. عندك مقله، عندك كاميله، كتكون كتشدوها تكون سخونه، كديروا هذا في الرشاشه، كتبداي تحطيه وتبداي ترشي عليه بلا ما ديري فيه الماء، بلا ما كتبداي ترشي والله العظيم بلا ما تحك حك بالزيكس، كتنتي كترشي والدموع كيسيلو ديال داك لوسخ، كترجع بحال يلا شريتيها. هذا هادشي اللي كاين. السلعه في الطوموبيل ما قدرتش نجيبها كاملها، ولكن انا غنحط لكم كلشي ان شاء الله. غنحط لكم الروايح، غنحط لكم العكوره، عندي تمن العكوره. العكوره كنخلي عكر ديالي ديال شوغان، جبتو من حتى هو من شوغان، ولا جبتها واحد بغيت نجرب، جبتو حطيته في الشمس. هذوك الايامات كانت الحال سخون، كان الحال سخون سخون سخون، حطها في الطوموبيل والله ما داب، ما طرات لي حتى شي حاجه. انا جربت العكوره، العكوره اكت، جربت العكوره كنحطهم في الطوموبيل كنلقاهم دابو سالو بحال الزبده. هذا باقي هو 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 قاصح. كنجي كنهزو بالعاني وكنبدا ندوزو على فمي، ما كيتهرس ما كيبقى، باقي ليا هو هو. وانا عزيز عليا كنبقى البلاصه فاش نعكر، فاش نبقى نعكر ديما نعكر. دابا باقي ليا هو هو. خوتي شنو غنقول لكم، هذا هو ال produit. واللي غتدخل معنا انا وريتكم ال produit، ما هضرتش هضرت على ال produit فقط. هادشي اللي بغيت نقول لكم، انا وصلت لكم الفكرة. اللي باغية تخدم اللي في اوروبا، البنات تاع اوروبا، البنات تاع اوروبا، المغرب راه ما كاينش، مازال ما دخلت شوغال للمغرب، مازال ما دخلات. البنات تاع اوروبا اللي باغية تخدم مرحبا بها، مرحبا بها. اللي باغية تخدم مرحبا بها، لحقاش شوغال البنات تاع اوروبا هاد الساعة كيخدموا البنات الحمد لله، راه واصلين للمرتبه ان شاء الله اللي نوصلوا حتى حنايا ان شاء الله، ان شاء الله، ان شاء الله سيدي ربي، ان شاء الله نوصلوا حتى حنا كي واصلين اخرين خواتاتنا الاخرين، نوصلوا حتى حنا بالجهد ان شاء الله بالحماس خاصنا نكونوا شوية شوية ونتعاونوا بعضياتنا وتكون الحنانه بيناتنا والمحبه، غنوصلوا. الا شي واحد حط شي حاجة في الراس ديالو غيوصل غيوصل. وكنتمنى تشوفوا هذا الفيديو اليوم ويعجبكم ال product اللي هذا، وغنحط لكم ال product، تفرجوا من الاول حتى الاخر، ما تقطعوش الفيديو من الاول حتى الاخر، واخا في هذا نص ساعة اللي فيه ديال الهضره، ولكن وريتو انا ما هضرتش، ما ساليت بابا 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 كنهضر فقط، انا كنهضر وكنوريكم ال product، كنهضر وكنقول لكم ال product. وكنتمنى تبعوني وتشوفوا، واللي عجبها غنحط التليفون ديالي، غنحط لكم شوغان رائعة، راه ما كاينش بحالها، ما كاينش بحالها، لحقاش لا من الروايح ديالها لا من كلشي. انا الروايح ديال الرجالة ديال العيالات، ولدي والله العظيم ولدي ما كيديرش الا الروايح دوك اللي مصايبين، جا شمهم عندي قال لي يما فين جبتي هادو؟ قلت ليه جبتهم من شوغان. قال لي يما وصل لي على واحد الريحة ما سميتها، جبتها ليه فعلا، جبتهم ليه هاد المرة، جبتها الروايح فقط، ما جبت شي حاجة اخرى هي الروايح. كيبيعوا حتى من الخواتم، من الطوان، من السناسل، من الطوانك، من كلشي، من كلشي كيبيعوا النقره، كيبيعوا الذهب، كيبيعوا كلشي في هاد الشوكان. اي حاجة بغيتوها مرحبا بكم. كنتمنى اللي شاف الفيديو عجبو الحال وباغي يدخل معنا مرحبا بكم، اللي باغية تدخل وتطلع درجه بدرجة مرحبا بكم، باش تمساو ديك الخدمة ديال برا، تمساو لكم تماره. وشوفوا انا شاريه مازال ما كنتخلصش، ما نكذبش عليكم مازال ما كنتخلص، انا شاريه كنشري بفلوسي وكنبيع، كنبيع عمر جيبي ما خوالي الحمد لله بشوكان، عمرني ما لحقت على شي واحد ولا مديت ليه يدي ولا شي حاجة، الحمد لله شوكان غاده معها درجه درجه وبشويه اليوم وغدا. وكنتمنى ديروا بحالي، وكنتمنى ان شاء الله تدخلوا وتكونوا حتى نتوما تبداو بدرجة بدرجة. راه ما كانش اللي ما كيدخلش وكيبدا من جيبو، ما يكذبش عليكم كذاب كيقول لكم لا دخلوا اليوم واليوم غتشدوا 1000 الاورو ولا 2000 ولا 3000 ولا 12 مليون 13 مليون. هي فيها الفلوس البنات، فيها الفلوس. انا كنقول لكم صراحة ما كنكذبش عليكم، انا كنجرب غير من هادو، كنشري هادو كنبيعهم بالثمن داكشي اللي كاتبين ليا هما، ما كنبيعش انا بالخساره، الخسارة ما كايناش، هما ما كيخسرونيش. داكشي باش كنشري كيديروا لي حساب باش نبيع، دايرين لي حساب باش نبيع وباش نشري، ما نزيد عليه ما نقص عليه، نقص عليه يخرجوني. هذا هو ال système ديالنا وهذا هو ال groupe ديالنا. اللي مشات زادت في هذا الشيء راه كيخرجوها ال groupe، كيخرجوها، ما كيخليوهاش صحاب الشركة، حيت عاطين ما تبيعي بالغلا ما تبيعي بالخساره. هادشي اللي كاين. وانا كنقول لكم ومرحبا بكم، اللي بغات تدخل معنا مرحبا بها. وكنتمنى البنات واللي دخلت لعندنا راه كنبقاو معاها حتى من الاول حتى الاخر، وكتولي تفرج في الزوم، كتبقى تفرج في الزوم وكتبع كتبع شنو كيقولوا الكبار اللي كبار منا ان شاء الله، ما كبير الا الله. كاين الناس اللي كبار اللي واصلين هما اللي كيهضروا معنا، هما اللي كيوريونا اش نديروا وشنو نديروا واش هكا. كل نهار كاين زوم، وكي كتدخلي معنا كتشري الباليزه المحفظة ديالك. المحفظة راه ما عرفتش بشحال باش واصله، انا كنت شريتها بواحد الثمن، دابا راه وصلت واحد الثمن، غادا وكتطلع المحفظة. والمحفظه راه فيها جميع. البرفان، الروايح، قريعات صغيورين ديال الريحات، فيها غير قريعات صغار test والكتوبه، وفيها هذوك ديال الحلقات. المهم فيهم الكتوبه ديال كلشي، ديال كلشي، ديال كلشي الكتوبه، باش ملي كتهزي المحفظة ديالك وكتخرجي لوينكل ولا كتخرجي وكتقول لهم انا كنبيع الروايح وهادي وهادي، كديري الترخيطه ديالك، ديك الكارطه ديالك، visa carte، كديرها، كتعطيها للناس، كديري فيها كلشي، واللي بغى يدخل عندك راه كيدخل يسكاني، كيدخل كيشري الروايح ولا يصايب اللي عجبو. الحمد لله، المهم ما كتمشيش بلا والو، الحمد لله. وكاين اليوم وغدا، ماشي غير اليوم، راه كاين اليوم وغدا. راه ماشي تكوني جالسة في دارك وتقولي ايوا صافي ما جاني والو اليوم، لا، راه كل نهار ورزقو، كل نهار ورزقو. شوفي الحانوت الا حل شي وينكل، نهار كتلقيه عامر، نهار كتلقيه خاوي ما فيه حتى شي واحد. راه كل نهار ورزقو، عمر بنادم ما يقنط، عمر شي واحد ما يقنط. انا كنت استعملت الحوايج كنبيعهم، فيهم الفضل، فيهم زعما زوينين. كنمشي نسافر، كنجيب الحوايج كنبيعهم، كيقولوا لي الناس اويلي ما بعتي ما والو. تنقول لهم كل حاجة كتجيب برزقها، اللي جات برزقها راه كتخرج، اللي باقا هنا باقا بغاتني راه باقا عندي هنايا. وقسم لكم بالله ما كملتش شهرين خرجت لي السلعة كاملها، خرجت لي السلعة كاملها ديال الحوايج، ما تلاو عندي والو. ودابا راه الناس كيعيطوا لي، كيقول لي اجي جيبي لنا الحوايج، راه بغينا الحوايج، واش ما جبتي الحوايج ديال الدراري الصغار، واش ما جبتي المحفظات، واش ما جبتي، واش ما جبتي السبرديلات اللي كنت جبت ديال العيالات. باقيين مازال ما هذوك ما بغاش يخرجوا، ولكن ان شاء الله غيخرجوا في السمرة مع الشتوى مع سميتو غيخرجوا ان شاء الله. جبت الحوايج، كساوي طوال، الحوايج بالسراول ديالهم مشاو، جبت المايوات، جبت سوتيامات، الحمد لله كلشي مشى، خرج كلشي، داكشي مشى، ما بقى والو. خاصني انا تكون فيا شويه، انا شوية معكازه. دروكا وليت مع شوغان، بغيت نشوف شوغان فين غنوصل مع شوغان. ما قلتليش بغيت ندير الحوايج، درت شوغان. دابا انا 3 شهور ونص وانا مع شوغان. كنتمنى تتبعوا هذا الفيلم، تبعوا هذا الشيء، الا عجبكم مرحبا بكم، بداو نتوما في ريوسكم، علاش لا؟ كتمشي تشري الريحة ب 100 اورو، هنا ما وصلاش 100 اورو، تقدي تشري 3 ب 90 اورو، 3 ب 90 اورو، ايه 3 ب 90 اورو. 90 اللي ما عرفت 90 انا غنقولها ليها 90. كاينين الناس اللي ما كيعرفوش، ها كاينين الناس اللي ما كيعرفوش. ها انا كنقول لكم الحساب اللي كيعرفوا الناس مساكن، الناس القدام ما كاينش باقي. والله العظيم دابا انا الوالدة راه ما كتعرفش الحساب. ها دابا الان شوفوا شحال من عام وهي عايشه في اوروبا وما كتعرفش الحساب نهائيا. خاصني ديما نقول لها 10 اورو، 20 اورو، 30 اورو، زيد معاهم 10 ب 20 ب 20. المهم راه كاينين الناس اللي ما عارفينش، ماشي كلشي، كاينين الناس اللي مساكن ما عارفينش وما قاريينش، والحمد لله ما قاريينش، والحمد لله، الحمد لله على فضل سيدي ربي. المهم خوتي غنخليكم، ودابا غنحط لكم كلشي، غتشوفوا كلشي. انا ما غاديش نمونطي حتى شي حاجه، ما غنمونطيها. كي غنصايب هذا الشيء دابا غنحط لكم، غتشوفوا ال product اللي عندي، وغنحط لكم نمره التليفون، واللي بغى يدخل عندي مرحبا به، اللي بغى يدخل مرحبا به. كنبغيكم، كنحماق عليكم بزاف. calls me day and night. I'm sorry, girl, you just don't make me feel right. I never meant to make you cry, you were right. Just leave me be, I'm not gonna put up a fight. And every time you wake up feeling worse and then you check the time, it's never what it feels like, just throw me a dime. If everything was good, then you would feel alive. If everything was good, then you would feel alive. Everything was good, then you would feel alive. If everything was good, then you would feel alive. He never answers me when I call. He makes me feel so lonely. Didn't think you'd give up so easily. Yesterday and left to feel so far away. I miss the old days. Memories of us keep killing me slowly. You don't really care, don't want you to hold me. If everything was good, then you would feel alive. If everything was good, then you would feel alive. If everything was good, then you would feel alive. If everything was good, then you would feel alive. شفتوا هاد 4 produits، ها نتوما شفتوا اللي معنا، واللي بغات تدخل مرحبا بها معنا، راه كل شيء عندنا. ها نتوما شفتوا كل شيء عندنا الحمد لله. اي واحد بغى يدخل مرحبا به، كنتمنى اتصلوا بالنمرة.